مساء الخير عليكم حباباتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بألف صحة وعافية. اليوم كما هو معروف جبت لكم واحد الوصفات هايلة، وهي تخص هذا الفصل، خاصة فصل الخريف وفصل الشتاء. هذه الوصفات نستعملوها لنزلة البرد والحساسية خاصة. كما راكم تشوفوا هنا جبت المقادير اللي نحتاجوها لهذه للسعال وللحساسية. هنا عندي مقدار من الثوم، مقدار من زيت الزيتون والبصل، وأيضا السكر المبلور أو ما يسمى بالسكر القندلي. إذن وهذا النوعية من السكر هي جد فعالة لي، خاصة للسعال وأيضا للحساسية، ونوجدوها عند العطار، بالإضافة إلى مقدار من اللفت المبشور وكمية من الحليب. أولا الوصفة الأولى تتمثل في أخذ بصلة من النوع الأحمر أو بصلتين، كما هناك تشوفوا بصلة واحدة هي يا حبذا تكون من البصل الأحمر. نقوم بتقطيعها إلى قطع عشوائية مثل ما تلاحظون بهذه الطريقة. وهناك من يقوم ببشر هذا البصل وأخذ عصارة هذا البصل. إذن وبعدها أقوم بوضعه في إناء خاص، كما راكم تشوفوا هنا كاسرونة على هذا المقدار من الحليب. بعدها أضع الإناء على النار تكون هادئة، ويترك تترك هذين المكونين على النار لمدة دقيقتين أو 3 دقائق، مثل ما تلاحظون بهذه الطريقة حتى يغلي جيدا. إذن ويترك البصل تلك العصارة في هذا الحليب. إذن لابد أن يغلى هذا البصل والحليب لمدة 2 أو 3 على الأكثر. المهم أتركه جانبا يبرد. من جهة أخرى أخذ كمية الثوم مثل ما تلاحظون، بعدما قمت تنقيته من القشور، ومقدار معنا حبتان كبيرتان من الثوم، يا حبذا الثوم الأحمر مثل ما تلاحظون. وهذه الوصفة لا تقل أهمية عن الوصفة السابقة، إذ هي فعالة جدا. المهم هناك من دائما يقول لك نضع الثوم في إناء فيه ماء لمدة ساعة وساعتان. أنا لا أشاطر هؤلاء الرأي. لماذا؟ لأن الثوم يفقد كل ما فيه في هذا الماء، إذن لا يصبح غنيا بما يحتويه. يا حبذا أنك تتركينه كما احنا نقولوا في كيس بلاستيكي، ان ساشي. إذن تضعينه في باب الثلاجة يأخذ تلك الرطوبة، بعدها بمعنى يقشر بطريقة جد مبسطة، وهكذا أضمن بأن الثوم الموجود عندي يبقى بمكوناته التي نحتاجها في هذه الوصفة. إذن لنحذر لا ننقع الثوم لأجل ننجل القشرة منه في الماء، لأنه يفقد ما فيه. إذن والآن أقوم تقطيع هذه الكمية من الثوم إلى قطع يا حبذا تكون صغيرة جدا، وحتى يسهل فيما بعد أخذها مع زيت الزيتون. وهذه الوصفة والله مجربة مني شخصيا، لأنني عانيت الأمرين من الحساسية والسعال. كل ما يدخل علي فصل الخريف وفصل الشتاء أعاني، وخاصة في الليل. إذن كما احنا نقولوا كانت عندي حساسية على البرد، ولم أترك ولا طبيب
ولكن لم أجد نفعا. والحمد لله بعد تطبيق هذه الوصفة لمدة شهور يعني تعافيت ولله الحمد. وهذه الوصفة كانت أختي قد اطلعت على فوائد الزيت الزيتون وفوائد الثوم، فقالت لي لما لا تخلطين هذا الزيت مع الثوم، لعل وعسى تجدين فيه الشفاء. وفعلا أخذت بالنصيحة وقمت بصنع هذا المزيج والأخذ منه يوميا على الريق صباحا، وإن شاء الله يكون ما قدمت لي أختي من نصائح في ميزان حسناتها يا رب العالمين، ويحفظها واللهم احفظها لي يا رب. مثل ما تلاحظون أضع كل هذه المقدار من الثوم في هذا القنينة، لابد أن تكون زجاجية لأنني لا أنصح بقنينة من البلاستيك، ولأنه هذا غير نافع صحيا. إذن ونخلط المكونين مع بعضهما البعض جيدا مثل ما تلاحظون. هنا الكمية نوعا ما ليست بالكثيرة لأني عندي كمية سابقا، لهذا لم أكثر، فقط حتى أعطيكم طريقة أو كيفية عمل يعني هذا المزيج. ونقوم بخلط هذه المكونات مع بعضها البعض مثل ما تلاحظون ونتركها جانبا. نأتي الآن إلى فيما يخص الوصفة الثالثة، وهي عبارة عن أخذ حبة أو حبتان من اللفت ونقوم ببرشهما جيدا على المبشرة، ونضع عليهما ما يسمى بالسكر المبلور وليس السكر الخاص بالقهوة. إذن هذا السكر هو تجدونه عند العطار يسمى بالسكر القندلي أو السكر المبلور، بمعنى العطار قل له السكر القندلي هو اللي يعطيه لك. إذن ونضعه ليلة كاملة. أنا هنا ما درتوش ليلة كاملة، وضعته فقط صباحا، والآن مساء قمت بتصفيته مثل ما تلاحظون. وهناك من يقوم فقط بنزع الجهة العلوية من حبة اللفت، بمعنى ويضعون ثقبة في الوسط ويضعون فيها قليل ملعقة أو ملعقتان من السكر العادي الخاص بالقهوة، ويشربون عصارة عصارة حبة اللفت. ولكن أنا لا أنصح بتلك الطريقة المجدية وتعطينا أكثر العصير نتاعها كي نبشروها بهذه الطريقة. والسكر القندلي ما نحطوش حبة حب، لابد أن نقوم بطحنه، نقوم بدقه في المهراس وبعد أن نطحنه في المطحنة جيدا ونضعه فوق مبشور اللفت مثل ما تلاحظون بهذه الطريقة. بعدها نقوم بأخذ مصفاة ان باسوار كما راكم تشوفوا ونحاولوا نعصره جيدا، إذن بالضغط على هذا المبشور جيدا. ويا حبذا لا نستعمل ملعقة الخاصة بالأكل، ملعقة الحديد، إذن لابد أن تكون ملعقة خشبية أو ملعقة من نوع آخر إلا ملعقة الحديد، لأن المكون يفقد مفعوله مع هذه الملعقة. إذن نقوم بعصر هذا المبشور مثل ما قلت الممزوج بالسكر المبلور أو ما يسمى كما احنا معروف عندنا بالعامية ما يسمى بالسكر القندلي. إذن بهذه الطريقة جيدا مثل ما تلاحظون. إذن وهذه هذا العصير هو في حد ذاته صيدلية، أحسن بكثير والله. وهذه الوصفة مجربة مني شخصيا وجربتها حتى مع ابني، وكانت جد فعالة وجد مجدية. إذن أحسن من السيرو اللي نروحوا نشروه بثمن باهظ وبعض الأحيان لا يجدي نفعا ولا نجد من خلاله أي نتيجة. ولكن هنا هذا بمقدورك أنك تعطيه حتى الأطفال الصغار، ولا تخشين شيئا، تأخذين ملعقة أثناء النوم
ويأخذ ملعقة على الريق صباحا. إذا لا تخشين عليه شيئا. إذا فائدة فيه فائدة لا تضاهى بثمن. هنا بعدما عصرنا الكمية نضعها في قنينة من الزجاج، لابد من أن تكون من الزجاج وليس من البلاستيك. وبعدها نقوم بغلقها جيدا وتضعينها في باب الثلاجة، وكلما احتجت إليه تعطيه لأطفالك أو حتى للكبار والصغار. مثل ما تلاحظون هنا بعد ما برد لي البصل مع الماء اللي كنا درته فوق النار غلاو لمدة 3 دقائق جيدا، نقوم الآن بعصره جيدا أو تصفيته إن صح التعبير في هذه المصفاة. إذا نضغط جيدا على هذا البصل مع الحليب حتى آخذ فقط العصارة منه. وهذا أيضا في حد ذاته صيدلية. مثل ما قلت سابقا هناك من يقوم ببشر هذا البصل وأخذ عصارته، ولكن أراها أقوى على الأطفال حتى أنهم لا يستطيعون شربها. من الأحسن أن يخلط هذا البصل مع الحليب ويغلى على النار ويعطى للطفل. وأنا أضيف الآن إليه 2 حبات أو 3 حبات من هذا السكر المبلور أو السكر القندلي. قلت ليس مثل السكر العادي اللي نشرب به القهوة، هذا سكر آخر. إذن ونضعه في هذا الحليب حتى يذوب جيدا، ولك أن تعطيه للأطفال الصغار وحتى الكبار. إذن لا تخشين شيء، وطعمه جد لذيذ ويتقبله طفلك بكل سهولة ومفيد جدا جدا. فهذه الوصفات والله ثم والله هذه الوصفات مجربة مني شخصيا، وأنا لا أعطي وصفات لم أجربها. هذه الوصفات من باب التجربة. قلت هي جد فعالة للسعال وللحساسية. هنا وضعت قليل من السكر في هذا الفنجان من عصير الحليب والبصل ونخلطه جيدا، ولك أن تعطيه لأطفالك بكل بساطة. حتى الأطفال الرضع بإمكانك إعطاء دون يعني خوف من الأمور السلبية، فإيجابياته بمعنى لا يوجد له سلبيات هذا المنقوع، فإيجابيته رائعة جدا. إذن ونتركه مثل ما تلاحظون جيدا. ومثل ما تلاحظون هذه هي الوصفات 3 التي قمت بها. أولا كما تلاحظوا هذا الحليب ومع البصل، منقوع الحليب مع البصل، وأضفنا له قطع من السكر المبلور أو السكر القندلي. القنينة الثانية فيها زيت الزيتون الحر مع كمية من الثوم المقطع إلى قطع صغيرة. وعندما نأخذه على الريق صباحا بساعة واحدة قبل شرب القهوة، ويحبذ أن يكون فيه مقدار فص من الثوم مقطع إلى قطع صغيرة مثل ما تلاحظون. إذن كأنك راكي تشربي فيه الديكاشي مع الماء. إلا أني عندي ملاحظة هنا، هذه القنينة لا نأخذها مباشرة، لا نأخذ ما فيها مباشرة، لابد أن نقوم بتغليفها جيدا بهذه الطريقة، نضيف نغلفها ببابي فيلم جيدا، ونتركها في مكان مظلم لمدة 15 يوم ومحكمة الإغلاق. بعد مرور 15 يوما بإمكانكم أن تأخذوا منها مقدار ملعقة على الريق صباحا مثل ما تلاحظون. والله صدقوني هذه الوصفة واتبعوها لمدة شهر، شهرين، 3 أشهر. تأكدوا بمعنى أن نزلات البرد أو الحساسية أو الرب بإذنه تعالى ستشفون منه نهائيا، لأنني قلت أنا جربت هذه الوصفة ومضمونة 100%، والفضل كل الفضل لله سبحانه وتعالى ولأختي التي أرشدتني إليها. إذن
أما الوصفة الثالثة وهي عصارة اللفت المبشور مع السكر أيضا القندلي أو المبلور. هذا السكر له فائدة جمة، إذن لا يعرفها ربما أغلبية الناس، وهي موجودة وبثمن معقول جدا. إذن نجده عند أي عطار، تقولي له خاصة هو معروف سكر قندلي عند العطار. إذن وهو في الابواط تاعو مكتوبة السكر مبلور بهذه الطريقة، ونقعوه ونغلقوه جيدا ونعطوه لأطفالنا. ويا حبذا أيضا نرجل نخلط هذا الخليط مع بعض جيدا ونضعه في باب الثلاجة. أما الحليب لا، الحليب لا يحتفظ به، لابد أن يشرب في يومه. يعني نقوم بكمية يشربها الطفل ولا كبير ولا صغير، يعني للكبار وللصغار هذه الوصفات. إذا صباح